انا اخر فترة طلعت ب story، فكنت شوي قسيت هيك يعني بطريقة، يعني بتعرفوني انا ما يعني ما بطلع مني كلام غير لائق، بس قسيت بالنبره، ممكن ب reaction الصوت، انه هذا الشيء انا ما بدي، انا بقصد فيه هو فقط الاولاد. ما حدا يعني عملتوا شيء بالفعل هذا غلط، وانا بشكركم انه مباشر عملتوا stop، مباشر وقفتوا. في امور انتم فهمتوني غلط، انا ما وقفتكم عن اللي عم يجي والله من جروبات يجي يهاجمكم ولا يغلط فيكم ولا بيغلط فيكم ب live ه ولا بشيء. لا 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 لا، انا ما وقفتكم عن هذا الشيء، انا بس قلت لكم هالشابين الحلوين خلوا لي اياهم على جنب، وما حدا يتدخل بواجبي. واجبي انا اتجاه ايا كان، هذا انا بعرف واجباتي، هذا اللي طلبته انا، وبكل ادب وبكل احترام. بس باقي الامور حدا بيغلط فيكم ولا شيء، انا ما دخلني بهاي الامور، ما دخلني والله. اللي من ايده الله يزيده، يصطفل. هي بشر، هي بشر، عندها احساس، عندها مشاعر، عندها عرض، عندها شرف، عندها الى اخره، وكل مين حر بالطريقة اللي بياخذها. بس بعيدا عن هدول اللي الله لا يزيد عليهم يا رب. عرفتوا شو؟ بس هيك، انا ماني موقف حدا عن حدا، ولا مدافع عن حدا، وكل مين من ايده الله يزيده يصطفل. انا اذا بدي اقول لك هلا، بدي اقول لكم انتم وجع، رح تقولي وجعين. اذا بدي احط اصبعي بعينك رح تحط اصبعك بعين تاني. هذا الشيء امر مفروغ منه. هذا انا، ها انتم الناس ما فيني اسيطر على، انا بس هدول بنت مواني، حتى هذا الموضوع ما فيني اسيطر عليه، حتى هذا. بس بالمواني بمحبتكم قدرتوا شعوري وقدرتوا وضعي، وقلت لكم هذا واجبي. غير امور ان شاء الله الله لا يرحم اللي ما بيرحم حاله. يا عيني يا عيني، وهي الفلا العمل. ليش هيك هدول صغار؟ عادي، جبت 45. 45 يعني بيطلعوا 20 قرص هدول. ليش هيك؟ شو جبتي لهم؟ ايوه. هذا للولو. يي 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 يي. عشان ما توسخ. يي. هذا انقذوني. اما هون طيب انقذيني. انقذيني، ما نسيتني، ما نسيت العضه. شو بدنا، شو حلتها؟ يا سلام على سنود. عشان ما بقى نوسخ. يا عيني. انتبه مو تقلب لورا. انتبه. ايه لمريم، لا جايبين لها لمريم كمان. وين اميرو؟ وهذا لأميرو بس. يا الجمال كله والاكسسوارات لابست لي اياهم بايديها وبرقبتها. شو هالحلو، شو هالحلو هذا. جبتي لها كمان لدانا؟ لا بقى العيلة الكريمة في المرة. هدول اولادنا كمان، شو فاكرة انت؟ بالله جبتي لها لدانا كمان؟ يا عمري انا، شو هي عليها بطة، شو هي عليها ارنوب، ارنوب. هذا شو؟ بطة، هاي عليها بطة. يلا عدوا عدوا خلونا ناكل. وين الخضرة اللي بعتينا؟ طلع الفجارة، ما بدها ناكل. فرموا فرموا بندورة كمان. دانا طالع فرم. يلا حبيبتي يلا يلا مشان اسالوا، انا بعطيهم power. ليش بس هدول؟ جيبوا لكم وحده ثالثة كمان. عمري والله ما عم تاكل انت ويزن. مين هيك فضى الدبس الرمان كله؟ انا فضيت شو لانه عم تاكل. لا كثير حبيبي. عم تحطوا بدكم على الساندويتش وبتشيلوها. دبس الرمان ما خلوني اطلعه بالطيارة. دبس الرمان ما خلوني اطلعه بالطيارة. شو هذا ابو ابنه ولا ابو يعقوب؟ هلا يا حبيبي هلا. يسلموا ايديك يا حبيبي، يسلموا، الله يعطيك العافية. انتم موصين على بيبسي؟ انا طلبت اثنين صغار بس يلا ما بس. اثنين كبار هدول. ما بس. ضروري البيبسي؟ بس شافوا الاولاد البيبسي. لبن بدكم، شربيهم لبن خلي يناموا. شربيهم لبن خلي يناموا. ايوه فرموا لنا لبن. اعطيني اعطيني لك، انا بفرمها من تبع الفلافل. اعطوني في فرمه محددة انا بفرمها، هاتوا بلا ما افرمكم، اعطوني مشان افرم بسرعة. وين اعطوني، بدي افرم، خلصوني.